هلاو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ طبعا هذول حماماتنا الصغار نونيات. هذا حمامنا اسمه يا كريم، هذا ابوهم، هذا كريم. وهذول النونيات الاثنين صغار، واحد اسمه فلفل، هذا فلفل. هلو فلفل، صباح الخير. وهذاك قرنفل خاتل. شوفوا شوفوا قرنفل شلون خاتل. طبعا بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا هذا اجى قبل اخوه بكم يوم. هذا هلو فلفل، شلونك؟ هاي قرنفولي نايم خاتل. هذا ابوه، انا اعرف ابوه من هذا الطوق يم ركبته. هاي وين امهم؟ خل اشوفكم امهم. هلا، شلونكم؟ ولا الله فدوة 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 فدوة. نوني نوني صغيرة وني نوني، ذاك بعد اصغر خواف. هاي امهم تقتل بهذاك الحمام، ما ادري ليش تقتل بيه خطية بالحمام الملكي. هاي الحمام الملكي. هلا، خايف يقتلوك؟ ليش يقتلوك؟ شوف شلون، ما اعرف شنو السبب، اذا احد يعرف شنو السبب يقول لنا. بس تركض وراهن، ما اعرف فروخها كانت صغار ما تسوي هيك، كانت مبيضة ما تسوي هيك، شو من كبروا افراخها هيك قامت تسوي. هذا الفرخ النون الصغير هوني، فدوى الله فدوى، شلون نايم وخايف على روحه. هلا نونو. هاي خالته، هاي منو هذا؟ هاي خالتهم وهذا عمهم، هذيك امهم، وهذول خطار، يعني مو خطار، عايشين وياهم. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وهذا حمام الشارع هم يجي هنا يحط روحه. هلاو شلونك؟ شوفوا أمه شلون توكله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. شوف شلون توكله فدوة. إذا واضح بالتصوير ما أدري، ما واضح. شلون حلو أمه توكله. نونو ما أدري، أبوه هذا أبو اللي عنده طاقة برقبته، أبو صلى على النبي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هلو شلونك؟ ليش تقتلين الحمام الملك الصغيروني؟ مو خطية، مو حرام عليك؟ مو انتي أم وحبابة خوش مرية، ليش تقتليهم؟ ليش؟ بعد لا تقتليهم. زين زين ام فلفل، لا تقتلين الجهال بعد، صيري حبابة. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. دول الله أبوهم قاعد يوكل ذاك النونو، نخليه يوكله بالكت يكبر ويصير كبير. خله هناك أروح أشوف أقدر أصور لكم إياه. هلاو السلام عليكم، شلونك أبو فلفل؟ فلفولي دول الله. هاي قرنفل نايم صغيروني، شوفوا هذا قرنفل، قرنفل الصغير. هذا أبوه كان دا يوكل بيه، يمكن من شافني بطل. هذا فلفولي، فلفل قرنفل. لا تنسون تتابعوني على قناتي على اليوتيوب، قناة فلفل وقرنفل. شجعوهم حتى يكبرون. قناتي على اليوتيوب فلفل، قناة فلفل وقرنفل، تابعوني على قناتي. هذا قرنفولي، حتى تتابعون وياي شلون كبروا. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. كانوا نوني نوني صغيروني. هلاو هلاو شلونكم؟ هاي منو هاي؟ هاي عمتهم. تبين. خالة يعني كل يوم أحب أجي أقول لهم السلام عليكم، السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هلو حبيبي، بدول الله، فلفولي فلفولي شلونك؟ طبعا بعد صغيروني، أمه وأبوي وكلوا. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هاي أمه جتي، أمه تعصب علي. ها هلو خالة، السلام عليكم، شلونك خالة أم فلفل؟ شلون صحتك؟ شلونك بعد؟ تاكلينه؟ اكلي حبابة، واكلي واكلي قدامي. خالة أم فلفل شلونك خالة؟ شلون صحتك؟ هلا السلام عليكم. طبعا هاي تتعارك، تقتل بالحمام الملكي، وجهالها فقرة، وزوجها الحمد لله زين أبو فلفل، الملكيات فقيرات، وهذاك هم فقير، وأنا ما أدري بين متصل ولا لا. وهاي أصلا هاي خطية فد فقيرة. هاي بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هاي فد حبابة، تجي على الإيد، تجي على الكتف، توقف ولا تخاف، مو وحشية، حبابة كلش. الله يبارك النبي. كتبولي بالتعليقات إذا كنتوا تريدون تشوفون فلفل وقرنفل مرة ثانية لما يكبرون أكثر، بس راح أعوفكم لأن أمه خايفة، ما تريدني يعني أقعد هنا، يلا ما تريد توكلي إلا أروح أني. يلا bye bye. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله يبارك يا رب.